اهلا بيكم حبايب قلبي وفيديو جديد. كل سنة وانتم طيبين وعيد مبارك عليكم يا رب. وقبل ما نبدأ كده في الفيديو الجميل بتاعنا ده الشهي، عايزة اقول لكم صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. انزلوا تحت في الكومنتات وقولوا عليه افضل الصلاة والسلام، وقولوا كمان عيد سعيد يا رب العالمين علينا كلنا. بحبكم جدا، ونبدأ الفيديو بتاعنا مع بعض. النهارده يوم من ايام العيد. مش هقول لكم ان ده اول يوم، لا هقول لكم بصراحه ده تالت يوم العيد. طب ليه اجلت الرنجه لتالت يوم العيد؟ لان انا اللهم بارك عندي اول يوم العيد طبعا كان عندي بواقي اكل العزومه اللي هي اخر يوم العيد، اللي انا نزلت لكم اخر يوم رمضان، اللي هي نزلت لكم الفيديو بتاعها، اللي هي عزومه اخر يوم اللي هي عزومه العيد اللي قلبت فطار في رمضان. تمام. وكان باقي اكل منها فاتغدينا منها. كان باقي بقى مكرونه بشاميل، وكان باقي جلاش، وكان باقي رز بسمتي وفراخ. فالحمد لله قضينا اليوم منها. ده اول يوم العيد. تاني يوم العيد سافرت عند اهلي، وطبعا كان برضو لازم يطبخوا وكلام من ده، فطبخنا بقى لحمة وبطاطس ومكرونة بشاميل برضو وجلاش باللحمة المفرومة، اللهم بارك، والأكل كان كتير وأكلنا. تالت يوم العيد أنا روحت، فقررت ان انا يا جماعة انا عايزة اكل رنجة. انا والله يعني كنت مشتاقة لها جدا. انا طول شهر رمضان يعتبر ما كلناش غير مرة واحدة سمك، وبقية الايام كلها ما كلناش سمك، والسمك وحشنا جدا. وطبعا كل محلات السمك في العيد تقريبا بتبقى قافلة. فقررت ان انا اكل رنجة. طب رنجة ايه؟ هقول لكم بقى. كلنا رنجة العيد باسرار ابو السيد. يعني انا بقى ايه شايفة رنجة ابو السيد عاملة ضجة، فقلت لازم اجربها واشوفها، واشوف طعمها، اشوف الضجة اللي عليها دي بروباجندا كده ودعاية بس، ولا فعلا هي حاجة كويسة. فطبعا لفيت كتير لان المحلات قافلة، وانا مش جايباها، انا جايباها يوم التلات وكلناها يوم الاربع. فطبعا لقينا في سوبر ماركت كبير كده فاتح، فلقيناها فيه فجبناها. ما شاء الله عليها جميلة جدا، ولحمها ابيض، وملحها تعتبر زيرو ملح. يعني اللي عايز حاجة مش عالي ما تعليش الضغط، وحاجة ملحها مش عالي يجيبها. نضيفة جدا. عايزة اقول لكم ان هي حتى البطن يمين وشمال زي ما انتم شايفين في الفيديو كده، انا بقصها عشان محدش بياكلها، بتبقى رقيقة وممررة وطعمها مش حلو، وكلها عظم وسفة وكده، فبشيلها. لكن الصراحة هي لقيتها تخينة من عند البطن، وفيها لحم وطعمها حلو. انا بقول لكم اضغطوا على السبسكرايب لو عجبتكم القناة. هنا بقى طبعا انا بقى بعمل ايه بعد ما بقطعها كده؟ بشيل بقى السلسلة، وبشيل الحاجات اللي طالعة في الجلد كده علشان اكلها ومصمصها. انا والولاد بنحبها جدا، اللي هي في الطبق الابيض. طبعا هي الرنجة حلاوتها في ناس بتعملها على على البوتاجاز، بتسخنها. في ناس بتسيحها يعني وتشيل الجلد والكلام ده. فانا وولادي بصراحة ما بنحبهاش كده، بس في ناس بتعملها كده فعلا. في ناس كمان ما بتحبش تقطع جنبها طماطم وخيار عشان بيزفر. انا بقول لكم لا يا جماعه، هو كويس جدا وحلو، واحنا بنحب برضو الطماطم والخيار جنبه. كان عندي بصل مملح برضو او مخلل، حطيته كام واحده كده باقيين من رمضان، وكانت احلى غدوه. وسخنا عيش وكده. هي مشكله الرنجه دي بس ان انا لقيت البطروخ بتاعها الخشن او المرمل صغير، والتاني ناعم. فلما بنشتريها طبعا بنقول له احنا عايزين رنجة اللي البطروخ بتاعها خشن. قال هو انا هفضل واقف اعلم الدرس ده طول ما انا واقف هنا؟ يا جماعة مفيش حاجة اسمها بطروخ ناعم وبطروخ خشن، هو كله بطروخ. لكن الفرق ان ده بطروخ ملقح وده بطروخ مش ملقح. فقلت له طب خلاص احنا يا سيدي عايزين اللي فيها بطروخ ملقح. عملنا كمان بقى طحينة، وكلنا بقى بألف هنا. حبيت بس أشارككم الفيديو اللطيف. ما تنسوش اللايك، ومع السلامة.